مساكم الله بالخير جميعا. نبارك لوالدنا والد الجميع رشيد بن محمد، كما نبارك لابو زياد وابو علي، ونقول مبروك ما عملتوا، والله يتمم بخير، يرزقكم الذرية الصالحة. ونشكر والله يا ابو محمد على هذا الاطراء اللي طوبتني فيه، ولكن هذه عوايد ربي ولا يستغرب بقية منكم. يقول بدأت بسم الله الرحمن رب البصير. أخيرا نبتدي بالقول من أوله، وصلاة ربي على أشرف الورى كل نبي ورسوله اللي يهدينا للبشر والسلام. بدأت بسم الله الرحمن رب البصير. أخيرا نبتدي بالقول من أوله، وصلاة ربي على أشرف من ورى كل نبي رسوله اللي يهدينا للبشر والسلام. من بعدها يا سلام الله سلام فريد يعم رسل الله الأولى، سلام أغلى من الألماس ولا يزيد، سلام غالي الغالي يوم يستقبله، سلام تسليم نسمع صداها بعيد تسليم تبلغها ضريب مجمله، سلام تسليم نسمع صداها بعيد تسليم تبلغها ضريب مجمله، سلام في حضرة اللي المراجل فيه اللي دروب الوفا ما تجهله، وذي النساس عند عبد الله حليقة الصيد ابو علي والنعم صلال مشني هلا المطرق اللي دوام من الاخوة يجي فوق الطيب يلقى هلا والولا يستاهلون. وطيب النسب عند عبد الله علي راس سيد ابو علي والنعم صلال مشني هلا المطلق اللي دواما للاخوة يجي هو اللطيف اللطيف هو الولا. جينا على حضرتك يا زياد وعرسك سعيد، وعند عتاب وكمال العذر عندي صله، كل حضر في زواجك من قريب وبعيد، ومن حضر يحمل التقدير ويوصله. وجدك محمد عساه تعيش عيشة رغيد اللي غلاته وقدره في حشا يحمله. كل حضر في زواجك من قريب وبعيد، ومن حضر يحمل التقدير ويوصله. وجدك محمد عساه يعيش عيشة رغيد اللي غلاته وقدره في حشا يحمله. وابوك مطيب راسه في المواقف يجيه، والطيب على مكانه والوفا يفعله. رجل على الطايله والوايفه ما يحيي، فطايله العلا والظلم المستحيلة يرفض المستحيل، يجعل ما يريد والقايله لك ولا تصح سهلة. رجل على الطايله والوايفه ما يحيي، فطايله العلا والظلم المستحيلة يروض المستحيل، ويجعل ما يريد والكايدة لجر ما تصبح مساحلة. والنعم نعمين والله الحزام الجميل، مواقفة بالربع دايما جملة. يعجبني الوافي اللي يضر العسدين، الزين من هاجره والشيء ما يبقله. مواقف الضيق لابو زياد شيخ المصير، كان النجم ما يطلع الضيق متوصله. وكل واحد من اخواننا فعلا يصيد الاملاح والافعال والمنزلة، سبعة على كل علامات بيت اسعارها والمواطن من منهله. وكل واحد من اخواننا الفعلة يصيد الاملاح والافعال والمنزلة، سبعة على كل عليا من تقيد بيت تسعى والمواطن من منهله. نرضى سعود العسايا يعيش عمر منير في طاعة الله عليه الناس، في طاعة اللي عليه الناس متوكله. ابو علي كسبة الطيب والله شهيد بين الحارث والشران له منزله، سمح محيا ومن ابن القبيلة حديث ولا يسوى ما اسم الجيب والقبيله. سمح محيا ومن ابن القبيلة حنين ولا يساوم على اسم الجيب والقبيله. انا اشهد شوقه ما بين يوم عيد، عسى ما يتغضب الضيم والبهدله. شيطاننا قدرهم يجري دم الوهيب، ما من ومن ينجم الصلاة والله يفشله. إن كان من خدمة الشيطان ما نستفيد، حدودنا مهملة وأفعالنا مهملة. شيطان اللي واقفهم صوت الحديد، متوازي المراجل راحلة راحلة. سلام، صح لسانك يا ابو. سلام. في مواقفهم فوق الحديد بتواجد المظالم مرحلة مرحلة، وأنا من المشركين ولا تحاول مع المخلوق الملا. طيب الله فيكم. وأنا من الله المشركين ولا تحاول مع المخلوق الملا، وإني ما كنت عالية وفايدتني فيل أوقف معك من وجملة، وفضيت الشهر ففعلت كانت تشيل ويستاهل المدح قبل الشعر والدلع، ما نبقى غنى ويحسني ويحيي كونه شراب سهلة، ما نبقى أنا من يحسني والوحيد يا كم يا كم شراب من سهلة، كان يقرأ في السلام الأبناء ما هو جديد من يوم ضرب السيوف الحزب والكملة شرا شرا من جيرة من جديد نزل إحدانا بعد السيف ونزله. شرا شرا من شهر أبناء جديد نزل إحدانا بعد السيف ونزله. واليوم في عالم من هذا ومن وجيه سمى سمى بعد سنين مطولة معروفة قتل البيتين. واليوم في عالم من هذا وجيه سلمان بعد سنين مطولة أبو فهد خاتم البيتين ما سكتين بالحزم هذا الوطن زام السكتة وولي عهد محمد سيد الكرسي بالفعل والفقه غير القوصة. ولي عهد محمد سيد الكرسي بالفعل والفقه غير القوصة كاين وطن وحسب الكاين والوعيد منكم عزمه قاسة ينهي المشكلة، وهذا الوطن يراه تحفظ من كل ليل والعمر لله يهون وخاضر يجهل.